المهم فطرت في زارا، لبست حوايجي، دابا غادي نوصلهم ومن تما نيت غادي نضرب واحد الدورة بيكالا. المهم entraînement، عاد نرجع للدار. صافي، انا باقا دابا ما فطرتش، غادي نشرب غير الماء وغنخرج ويا. الدري كان كيسحاب لي كندير سيلفي، انا راه كنت كنصور فيديو. صافي، دابا وصلت فاطمة الزهراء للمدرسه. انا هبطت دابا للبحر، نجلس واحد شوية قدام البحر وغنعاود عاوتاني نضرب دوره من لهيه ونجي. صراحة زوين الجو اليوم هاد الصباح، حتى البحر عامر، يعني 9 الصباح كاين بزاف ديال الناس. الله، شوفوا الدنيا خاوية، كتعجبني انا جديدة خاوية. ملي كيكون الزحام كنحمش ندور فيها، نفضل نبقى في الدار وما نخرجش. So انا رجعت دابا. المهم غسلت وجهي، فطرت. دابا غادي ندير واحد شوية ديال skin care غنخرج دابا، حيت دابا قاريه، عندي اول حصة مع 2، donc غنمشيو نشوفو واش كاين ال prof ولا لا، حيت اليوم الثلاث، البارح كان خاصنا ندخلو اول حصة ولكن ما جاش، so غادي نمشي اليوم ونشوف واش كاين. المهم انا les produits اللي كنستعمل ديما هما اللي كنعاود نستعمل، انا صراحة ماشي من النوع اللي كيبدل les produits. ندير هذا ديال contour des yeux. بعض المرات كنحس بعيني ناشفين شويه. شوفوا الحبوب بدا كيحيد من هذاك الفيديو اللي قبل. هذاك ال produit زوين ديال La Roche-Posay. هذا غادي نستعمل هذا السيروم. يلا، هاد الصباح جا عندنا ديال الاحصاء، ما عرفتش علاش بنادم كنداوي عليهم بزاف وكثروا من الهضرة عليهم، ما سولونيش شي حاجه، يعني انا ما دويتش معاه حتى 5 دقائق. كاين اللي كان كيقول لا انا ما غنحلش ليه، انا هادي نحلش ليهم، ما بغاش ندوي معاهم. واحد يجلسو كيقولوا لا، كيبداو يسولوا اسئلة شوية شخصية. صراحة ما سولوني والو، غير شحال من واحد في الدار، la date naissance ديال كل واحد، واش مشيتو للخارج، صافي هادشي اللي سولوني. وحده جلست كتقول لينا، جلس كيسول لنا واحد الاسئله، بعض الاسئلة شكل كنت قريت فيسبوك، ونحاول نقلب عليهم ونقول لكم، نوريكم هذوك الاسئلة اللي جلسوا كيقولوا البنات. صافي، ندير واحد. شوفوا البنات، انا اكثر حاجة كتعجبني هي هذه، قولوا لي قديمة، قولوا لي اللي بغيتو، انا كتعجبني. زوينة هذه اللي شريت من مراكش، صدقت لي احسن من هادو اللي كنت كنشري من هنايا من جديد. عندي واحد البلاشر كنت شريته حتى هو liquide، ولكن ما كيخليش l'effet اللي كيخلي هاد، اللي كتخلي هاد المطليه زوينة. ديروا المكياج ديال شابه شوشو. يعني كتعجبني هذيك شابه شوشو، واخا كتبان لكم. المهم اللي ما عرفهاش يدخل تيك توك يدير شابه شوشو غيلقاها. صراحة over شوية في داكشي اللي كدير، ولكن ما عرفتش، كتبان حنينه، كتبان naïve، كتعجبني. باني غادي غير نمشطهم، ما كندير لهم والو. ملي كيكونوا مصوبين ما كندير لهم حتى حاجه، قليل فين كندير لهم شي قلم ولا. صافي كانت هذه هي ال end result. المهم انا لبست غير هاد الكسوة خزيه ودرت الزيت كحل، لبست صنداله كحلة، نهزو داكشي ديالنا و let's go. انا دابا عاد وصلت شميشه، قالت لي الدنيا خاوية ولكن باقي شوية الوقت، طاكسي دغيا وصلني. المهم نمشي نشوفو القاعة اللي عندي، نشوف واش كاين prof ولا لا. جيت على والو، ضيعت الوقت بصح انا كنتسنى prof ما كاينش، donc غادي نمشيو فحالنا. بغيت نوريكم حق ال outfit، نسيت ما وريتكمش ال outfit. هذا هو ال outfit of the day. يلا نمشيو فحالنا، مزيان نيت نمشي نتغدى، عييت. One week later. سلام بنات. السيمانة اللي فاتت ما صورتش ليكم صراحة، ما قريناش بزاف، كانوا les profs ما كيجيوش بزاف، وهاد السيمانة ان شاء الله يلا غادي تكون القراية نيت. دابا هذا غادي نصور لكم مزيان. المهم انا خرجت دابا، دخلنا هاد الصباح كانوا عندنا هاد الحصة فيها 3 السوايع، ودابا غنمشي للدار. المهم انا في الصباح راه كنجي في بيكالتي، انا كيعجبني نجي في بيكالا في الصباح حيت ما كتكونش الشمس بزاف. انا دابا ما في العشية ما كنجيش فيها، ما كنحملش نجي فيها في الشمس. يا دابا نمشيو للدار، باقا ما فطرتش، نمشيو دابا نفطرو ناكلو شي حاجة. basically غادي ندير شي حاجة خفيفة، ما بصراحة ما فياش ليا كل شي حاجة. yep بيكالتي، يلا نمشيو. Hi نانا، hi نانوستي، oui oui oui، الزينة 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 الزينة. سلام بنات. صراحة ما عرفتش اش من يوم هذا اللي صورت فيه الفيديو. المهم دابا عندي العشية غنمشيو. المهم انا غادا نمشي شوية بكري راكم عارفين. صافي انا نخرج دابا وصافي، يلا نمشيو. اي بنات، المهم انا جيت شوية بكري، مشيت شديت بلاصة واخا ماشي القدام، shocking. المهم هذاك الصف الاول والثاني ما تحلمش تجلس فيه، ما عرفتش انايا معاش كيجيو باش كيشدوا بلاصة. المهم قد شديت بلاصتي، نمشي دابا ناخذ لي شي لعيبة حلوة. حسيت بالسخفه صراحة، انا فاطره بكري ولكن ما قدرتش نتغدى حيت يا ربي فطرت معطلة، كشاش ما تغديتش. المهم نمشيو ناخذ شي لعيبة ونمشيو. The next day. When we don't have we don't consume the tax directly from the producer, but it is Hey صافي سالينا. عرفتو ما فاطرش مزيان، كنحس براسي طاح ليا ال tension. المهم. دابا خاصني نمشي ندوز للبلديه، باغا نقاد واحد الورقه، على ديك الساعة نمشي للدار. شنو غندير لغدا؟ صراحة فيا الجوع. I'm fucking exhausted. سخفت، الجمع وصلني للدار. الله يعاون. نعم. صباح الخير. انا فقت دابا، نادم ناعس، مبغيتش نغوت. المهم صافي، اليوم الجمعة، عندي الصباح. صراحة I'm so exhausted، فقت غير بزز، ولكن غنمشيو anyways. يلا نمشيو. درت رقم قياسي جديد، درت 15 دقيقة في الطريق، والفا كندير 20 حتى 25. دابا المشكل علاش وليت دابا جيت بكري، دابا 8، 8 قد قد. واحد ال groupe انا معاه، الا ما جيتيش واحد نص ساعة ولا ساعة الا ربع قبل ما تلقاش فين تجلس، خاصك ترجع للور. So yeah، خاصني دابا نمشي نشوف، يا ربي غير نلقى بلاصة القدام، غالبا ما غنلقاش. Maintain, I stay the same and maintain it. Safe to say the kid get older. Forever gang, I'm never switching over. Made a lane and niggas can't get over. I can't mess with rappers, they be bogus. Rather get the pack and keep it open. Big dripper stand up in the ocean. Everybody trapping, we get low. He ain't 4PF, but he ain't got motion. Made a half a ticket out promotion. Shout out Switch and Sweet and keep me rolling. But if we get the op, we gotta slow. Ride around with Drake. Hey، خرجنا شوية بكري. عرفتي كنقرا مع واحد ال groupe، خاصك صراحة ما عرفتش واش انا ماش كيجي وقال لك كيباتوا في القسم، حيت فيما كنجي كنلقى كلشي عامر القدام، الا ما جلستيش قدام ما غتفهم والو. اللور الدراري فين مقوت الهضره. المهم جيت فايته نص ساعة قبل الوقت ولقيت كلشي عامر. Anyways، دازت حصة زوينه.